خوتنا c'est sujet مثلا تاع كابا، انا نوجدو في تاع كابا خوتي، انا نعمرو فيها خوتنا. عندنا هذه 95، هذه في ال cadeau، هذه في حانوت يعقوب اخو، هذه في ال cadeau، هذه فيها ال neuf. عندنا هذه كاينه حبه 41، هذه واعرة خاوتي في القبه، هذه حبه تاع القبه. كيس مايا عاود دخلت حبه هذه كاينه ولا كيس مايا؟ هذه من 40 demi 43. مزيان نوجدو فيها، نعملو في طابلو ثاني. عندنا ثاني في الوان، هذه كاينه حبه 39 خاوتي في الوان، هذه حانوت تاع القبة خاوتي. و diamant اذا كاينه من diamant ديال هذه، diamant كاينه 40 demi، فيها 42، normalement 41، normalement فيها 40. هذه في القبة خاوتي، حتى القبه. عندنا ثاني هذه كاينه حبه في ال 37 demi، هذه very شابه خوتي، هذه انا عندي حبه واعرة بزاف. عندنا ثاني هذه Air Max، هذه واعره، هذه اللي دايرة بصحته، هذه في ال huit. عندي وليد ولا بدات تلبس ال huit خويا ليه هنا ايش شابه هذه خلاص. العلام العلام هذه واعرة عليه. عندنا ثاني هذه حبه في القبة خوتي في ال 40، هذه كاع سلعه تاع الكابا خوتي. حبكم كاع في خوتي. قبلات تباع هذه خوتي، هذه تباعت. ها دخلت حبه، هذه اللي كيما قبلات تباع.